بيبدأ الفيلم بجندي سابق في القوات الخاصة اسمه ليفون، وبيصحى ليفون من النوم في عربيته، وبيظهر إن هو بيعتبر عربيته هي بيته. وبعدها بينزل من العربية وبيفتح باب الموقع اللي هو شغال فيه، وبنعرف هنا إن ليفون بيشتغل رئيس عمال في شركة مقاولات. وبيظهر إن العمال بيحبوا ليفون جدا وبيحترموه، لدرجة إن في واحد منهم بيديله أكل مراته عملته مخصوص عشان ليفون، فبيشكروا ليفون. وبعدها بيتكلم مع العمال وبيفضل يشجعهم وبيعرفهم إن اليوم ده عندهم شغل كتير ولازم يخلصوه في الميعاد المحدد، وبيوعدهم إن ده لو حصل فهو هيدوم مكافأة كبيرة، وبيسيبهم يشوفوا شغلهم. وبيدخل هو المكتب وبيسلم على كارلا وجو أصحاب الشركة، وبيكون معاهم بنت اسمها جيني اللي بتكون ماسكة الحسابات. وبيبان من خلال كلامهم مع ليفون إن هما بيعتبروه واحد من العيلة. وقتها جيني بتطلب من جون إن هو يديها الفيزا بتاعته عشان تصرف منها لأن هي خارجة مع أصحابها الليلة دي. وبيبتسم ليفون لما جو بيرد على جين وبيقول لها إن هو مش عاوزها تخرج وتصرف فلوس كتير، ولكن قدام إصرارها بيوافق جو في النهاية وبيديها الفيزا. وساعتها ليفون بيشوف عربية بتقف في الموقع وبينزل منها ناس بيكون باين عليهم إن هم عصاب، وبيضربوا العامل اللي بيكون جايب الفطار لليفون. فبيحاول ليفون يتكلم معاهم بهدوء عشان يسيبوا العامل، لكن واحد منهم بيشتمه وبيطلب منه يبعد عن الموضوع ده. فبيتعصب ليفون وبيرمي عليهم المسامير وبيضربهم بقوة وبعنف شديد. ووقتها العامل بيكون منهار من اللي عمله ليفون وبيطمن عليه ليفون وبيسيبه وبيرجع يكمل شغل. وبعدها جيني بتروح لليفون وبيظهر إن هي شافته وهو بيتخانق، وبتسأله لو هو كان جندي في الجيش قبل كده، لأن الحركات اللي هو عملها أثناء القتال بتبين إن هو محترف جدا. وبتعرفه إن جدها كان جندي سابق في الجيش وشافته وهو بيعمل نفس الحركات دي قبل كده، وبتطلب منه إن هو يعلمها كام حركة عشان تدافع بيها عن نفسها. لكن ليفون بيتجاهل كلامها وبيطلب منها ما تجيبش سيرة باللي حصل قدام أبوها وأمها. فبتوافق جيني وبتديله أكله وبتقوله إن جدتها عملته مخصوص ليه، وده لأن جدتها عارفة إن ليفون عايش لوحده وما عندوش حد يعمل له أكل. فبياخد ليفون الأكل منها وبيطلب منها تشكر جدتها. وبعد ما ليفون بيخلص شغله ويروح يزور بنته ماري، وبينصدم لما بيلاقي جدها جوردن عامل حفلة في نفس اليوم اللي هو ياخدها فيه، وده عشان يخلي ماري ترفض إن هي تخرج مع ليفون. ولكن ده ما بيحصلش، وبتجري ماري وبتحضن ليفون وبتروح تركب عربيته. وقتها بيظهر جوردن وهو بيتكلم مع ليفون بطريقة مش كويسة، وبيقول له إن هو ما بيكونش مطمن لما حفيدته بتكون معاه عشان هو مشاغب والمشاكل دايما بتلحقه. وبسبب أعمال الشغب والعنف اللي مالي حياته مراته دفعت الثمن وماتت. وبيحاول جوردن إن هو يستفز ليفون عشان يخليه يضربه عشان يستغل الموقف ده في المحكمة وياخد منه حضانة بنت، لكن ليفون بيتمالك أعصابه وبيقول له إن هو ملوش ذنب في موت مراته وبيسيبه وبيمشي. وبعدها ليفون بياخد ماري وبيروحوا يتغدوا سوا في مطعم، وهناك بيديها هدية والهدية بتكون صورتها مع أمها. فبتقول له ماري إن هي زعلانة من أمها عشان ماتت وسابته، وبتعرفه إن جدها لم كل الصور بتاعت أمها وشالها. بيبان وقتها إن ليفون حزين بسبب موت مراته. وبعدها بيروح ليفون مكتب المحامي بتاعه وبيحكي له على تصرفات جوردن معاه، وبيعرف المحامي ان جوردن عنده فريق كبير من المحاميين وبيعملوا كل اللي في ايديهم عشان يكسبوا منه قضية حضانة بنت. وبيكون المحامي مستغرب هو ليه جوردن بيكره ليفون للدرجة دي. فبيقول له ليفون ان جوردن فاكر ان هو السبب في موت مراته، وبيعرفه ان مراته ماتت لان هي جالها اكتئاب عشان هو بعيد عنها طول الوقت بسبب شغل، لحد ما قررت في النهاية ان هي تأذي نفسها. فبيعرض المحامي على ليفون ان هو يتكلم مع جوردن ويصلح ما بينهم، لان هو شايف ان جوردن هيكسب قضية الحضانة، خصوصا وان ليفون ما عندوش سكن وده هيكون سبب رئيسي في انه يخسر القضية. فبيتعصب ليفون وبيرفض الصلح مع جوردن وبيدي فلوس للمحامي عشان يكمل الشغل في القضية، وبيقول له ان هو هيلاقي حل لمشكلة السكن في اسرع وقت. وبيجي الليل وبتخرج جيني مع اصحابها بيدخلوا يسهروا في حانة، ووقتها بتروح جيني على البار وبتسأل النادل اللي اسمه ديفيد على ترابيزة ليها ولأصحابها. فبيقول لها لو هي هتقول له اسمها فهو يقول لها على ترابيزة في مكان مميز. فبتقول له جيني على اسمها وبتعرف منه مكان الترابيزة وبترجع لأصحابها. وساعتها بيبعت ديفيد رسالة لواحد اسمه فايبر، وفايبر ده شغال في عصابة للإتجار بالبشر. وأول لما الرسالة بتوصل لفايبر بياخد زميلته أرتو وبيروحوا على البار بسرعة. وفي اللحظة دي بتتعب واحدة من أصحاب جيني من كتر الشرب، فبتاخدها جيني وبتروح بيها الحمام وبتقول لها إن هي هتستناها قدام الباب لحد ما تخلص. وبمجرد ما بتخرج جيني من الحمام بيهجم عليها فايبر وبيكمم بقاه وبيخطف. وتاني يوم كارلا وجو بيقابلوا ليف وبيعرفوه إن جيني مختفية من الليلة اللي فاتت، وإن أصحابها بيقولوا إن هي اختفت فجأة بعد ما دخلت الحمام في الحان. وبيطلب جو من ليفون إن هو يقف جنبهم ويدور عليها، وده بصفته جندي سابق في الجيش وعنده خلفية عن التعامل في المواضيع اللي زي دي، لأنه ممكن يخسر حضانة بنته لو اتورط في أي عمل عنف. فبيعرض عليه جو فلوس كتير وبيقول له ياخدهم ويدور على بنته، ولكن بالرغم من كده بيرفض وبيسيبه وبيمشي. وبعدها بيروح ليفون لصديقه جوني فيتو اللي في الغابة، وبنفهم من خلال كلام
كلامهم سوا إن ليفون أنقذ حياة جوني في مهمة عسكرية كانوا فيها سوا، ولكن للأسف جوني فقد بصره وقتها، ومع ذلك هو شايل جميل لليفون لأنه أنقذ حياته. وقتها ليفون بيحكي لجوني على جيني واللي حصل فيها، وبيكون واضح إن ليفون عاوز ينقذ لأن هو فعلا بيحبها زي بنته. ده غير إنه وعد قبل كده إنه هيفضل جنبها، ولكن هو محتار وخايف إن هو يخسر حضانة بنته، فبيشجعه جوني على إن هو ينقذ جيني مهما كانت العواقب. فبيسمع ليفون كلامه وبيرجع تاني لجو، واللي بيكون قاعد بيتفرج على فيديو لجيني وهي بتعزف على البيانو، وبيكون حزين. وساعتها بيعرف ليفون من جو إن جيني كانت جالها منها عشان تدرس موسيقى، ولكن هي رفضت عشان تساعده في الشغل. فبيطمنوا ليفون وبيوعدوا ان هو هيدور على البنت ومش هيرجع غير لما يلاقيها. وبعدها بياخد عربيته وبيبدأ يجمع معلومات عن تحركات جيني في اليوم اللي اتخطفت فيه، وبيوصل للحانة اللي كانت سهرانة فيها قبل ما تتخطف. وهناك بيشوف ديفيد وهو بيبيع ممنوعات للناس اللي هناك من غير ما حد يشوف. فبيستنتج ليفون ان ديفيد ليه علاقة باختفاء جيني، وبيخرج ليفون من الباب الخلفي للحانة، وهناك بيكتشف إن سلك الكاميرا مقطوع. فبيدور في المكان وبيلاقي خرزة واقعة من عقد جيني، فبيفهم إن هي اتخطفت وكانت بتقاوم اللي خطفوه. وفي نهاية السهرة بيقفل ديفيد الحانة وبيركب عربيته، وبيظهر إن ليفون حط جهاز تعقب في العربية وماشي ورا ديف، وبيقدر ليفون يفتح باب البيت من غير ما ديفيد يحس بيه. ووقتها ديفيد بينصدم لما بيلاقي ليفون داخل عليه وفي إيده سلاح، وبياخد منه مسدسه قبل ما يوصل. بيطلع له ليفون صورة جيني وبيسأله عن الناس اللي خطفوه، فبيقول له ديفيد إن هو ما يعرفش حاجة عن الموضوع ده، وبيقول له كمان ان هو قال للشرطه كل حاجه وان هو ما عندوش كلام تاني يقول. ولكن ليفن بيكون عارف ان هو بيكذب، عشان كده بياخده على الحمام وبيحطه في البانيو وبيغطي وشه وبيفتح عليه الميه. فبيقول له هنا ديفيد ان اللي خطفوا جيني ناس خطيره جدا، وبينصحه ان هو ما يدورش عليهم لانهم لو عرفوا هيقتلوا عيلته كلها. لكن ليفون بيتجاهل كلامه وبيطلب منه يقول على اسم حد منهم. في اللحظه دي بيوصل 2 من معارف ديفيد وبيندهوا عليه، ومجرد ما ديفيد بيسمع صوتهم بيصرخ بصوت عالي عشان ينقذوه. فبيمسكوا ليفون وبيمشوا قدامه وبيخرج من الحمام. وقتها الاتنين دول بيفتحوا النار بدون تردد وبيقتلوا ديفيد، فبيضربهم ليفون بالنار وبيخلص عليهم. وبعدها بياخد الفلوس اللي معاه، ولما بيشوف الوشم اللي على أجسامهم بيفهم إن هم تبع المافيا الروسية. وبيفضل ليفون واقف في مكان قريب من بيت ديفيد لحد تاني يوم، وبيشوف ساعتها 2 بينزلوا من العربية وبيكون معاهم رئيسهم اللي هو اسمه فولو. فبيراقبهم ليفون لحد ما بيدخلوا بيت ديفيد. وجوه البيت بيتعصب فولو لما بيشوف رجالته ميتين قدام، ولما بيكتشف إن الفلوس مش موجودة بيفهم إن ده عملية سرقة، وبيطلب من رجالته داني وفانكو إن هم يلاقوا الشخص اللي عمل كده في أسرع وقت. وفي اللحظة دي بيشوف ليفون عربية شركة نظافة وبينزل منها بنتين عشان ينظفوا بيت ديفيد من الجثث ويخفوا آثار الجريمة اللي حصلت. وساعتها بيخرج فولو مع داني وفانكو وبيركبوا العربية وبيمشوا من المكان بسرعة. فبيمشوا وراهم ليفون بعربيته لحد ما بيوصلوا لبيت فولو. فبيقف ليفون في مكان قريب من البيت وبياخد معداته من العربية وبيروح يستخبى بين الأشجار وبيراقب بيت فولو. وبيشوفه ساعتها هو بيضرب مراته. وبعد ما مراته بتمشي بيدخل ليفون البيت، وأول ما بيشوف فولو بيدلق القهوة على وشه وبيضربه وبيغمى عليه. ولما بيفوق فولو بيلاقي ليفون مكتفه على كرسي وبيكون رابطه بحبل على حمام السباحة. وساعتها ليفون بيشيل اللزق من على بق فولو وبيسأله لو هو عارف هو يبقى مين. فبيرد عليه ليفون إنه هو عارفه كويس، وعارف كمان إن هو بيشتغل لحساب عصابة المافيا الروسية. فبيفهمه فولو إن هو غلط غلطة كبيرة لما قتل رجالته وسرق فلوسه، وده يخلي حياته تتحول لجحيم وكل عيلته هتموت. ولكن ليفون ما بيهتمش بكلامه وما بيخافش وبيضربه على وشه وبيعرفه إن ده عقابه عشان ضرب مراته. وبعدها بيرمي في وشه الفلوس اللي هو خدها من بيت ديفيد وبيقول له إن هو مش محتاج فلوسه في حاجة، وبيوري له صورة جيني وبيقول له إن هو عاوز البنت دي ترجع لأهلها. وبيعرفوا إن هي اتخطفت في الحانة اللي هما بيوزعوا فيها الممنوعات. فبيتعصب هنا فولو وبيتكلم عن شخص اسمه ديمي وبيفضل يقول كلام باللغة الروسية. فبيقول له ليفون إن هو مش فاهم حاجة من اللي بيقوله وبيطلب منه يسلمه جيني وهو هيسيبه يعيش. لكن فولو بيتعصب على ليفون وبيشتمه، فبيقطع ليفون الحبل وبيسيبه يغرق في حمام السباحة. وبمجرد ما بيخرج ليفون من البيت بيطلع تليفونه وبيظهر إن هو كان بيسجل كلام فولو وبيترجمه عشان يفهمه. وساعتها بيعرف إن ديمي هو اللي وراه اختفاء جيني. وبعد شوية بتيجي شركة النظافة وبتشيل جثة فولو وبتخفي آثار الجريمة. وفي نفس الوقت بيوصل سايمون أخو فولو، وقتها بنعرف إن دان وفانكو يبقوا أولاد سايمون وبيعزوه في موت أخوه. وبيدخل سايمون البيت وهو حزين على موت أخوه، وبعدها بيشوف تسجيلات الكاميرات اللي بيظهر فيها ليفون وهو بيقتل فول. فبيكون سايمون مستغرب جدا من جرأة ليفون وبيكون عايز يعرف السبب اللي خلاه يقتل أخوه. فبيطلب سايمون من أولاده إن هم يجيبوا ليفون حي عشان هو عاوز ينتقم منه بنفسه. وفي الوقت ده بنشوف جيني في المكان اللي هي مخطوفة فيه وبتدخل عليها أرتي
وهي متخفية وبتديلها أكل وهدوم جديد، وبتطلع مسدسها وبتهدد بيه جيني وبتقولها إن هي لازم تاكل وتلبس الهدوم الجديدة دي وإلا هتقتلها. وفي نفس الوقت بيتصل ليفون بواحد من زمايله اللي كانوا معاه في الجيش واللي بيكون شغال حاليا في مكافحة الممنوعات، وبيسأله عن ديمي، فبيقول له صاحبه على الحانة اللي بيمتلكها ديمي ويوزع فيها الممنوعات. وبدون تردد بيروح ليفون على الحانة دي بالليل، وقتها بتكون ارتي بتراقب الحالة من خلال كاميرات المراقبة، وبتشك في ليفون لما بتلاحظ ان هو شايل سلاح في جيبه، فبتطلب من زميلها تشيدي ان هو يروح يشوف ليفون عاوز ايه. اول ما بيقعد تشيدي جنب ليفون بيطلع ليفون رزمة فلوس وبيحطها قدام، فبيفهم تشيدي ان ليفون عاوز يشتري ممنوعات، وبياخده بيروح بيه على زعيم العصابة اللي اسمه دوتش. ساعتها ارتي بتبلغ دوتش ان ليفون معاه سلاح، وبتقول ان هي شاكة ان هو من الشرطة، فبيسأل دوتش ليفون عن لازمة السلاح اللي هو شايله، فبيعرفه ليفون ان هو شايل سلاح عشان يحمي نفسه بيه من الحرامية لان هو معاه فلوس كتير. فبيطلب منه دوتش ان هو يفضي جيوبه قدام عشان يتأكد ان هو مش من الشرطة، لكن ليفون بيرفض وبيكون هيمشي، ولكن دوتش بيؤمر رجالته ان هم يهجموا عليه. وساعتها ليفون بيشتبك مع رجالة دوتش في خناقة كبيرة، وما بيقدرش حد فيهم يقف قصاده لحد ما ليفون بيمسك واحد منهم وبيكون خلاص هيقتله. فهنا دوتش بيزعق عشان يوقف القتال ويقرب من ليفون وبيقول له ان مهاراته القتاليه اعلى بكتير من اي شرطي، وبيخمن ان هو خدم في الجيش قبل كده. فبيقول له ليفون ان هو جندي سابق وحاليا بيتاجر في الممنوعات وليه زباين كتير في شيكاغو، وبيقول له ان هو محتاج كميات من الممنوعات لان الشخص اللي بيموله اتمسك، وبيفهمه ان هو ياخد منه كميات كبيره كل شهر. فبيختبر دوتش بيقول له على سعر معين، فبيقول له ليفون ان السعر ده اعلى بكتير من السعر اللي في شيكاغو. فبيفهم هنا دوتش ان ليفون تاجر مخدرات حقيقي، وبيديله ميعاد في كافيه معين عشان يسلموا البضاعة. وتاني يوم بيروح ليفون الكافيه حسب الميعاد، وهناك بيقابل ارت وتشيدي وبيدوهم الفلوس، فبيدوله تليفون بيعرفوا ان هتجيله مكالمة ويعرف منها مكان التسليم. فبياخد ليفون التليفون وبيحذرهم من ان هم يغدروا بيه، وبيسيبهم وبيمشي. وبعدها بيركب ليفون عربيته وبيلاقي دوتش بيتصل بيه وبيقول له ان المخدرات تحت الكرسي اللي هو قاعد عليه، وبيعرفوا ان هو كان لازم يعمل كده عشان يتأكد من ان مفيش حد بيراقبه، وبيقولوا ان هو يتصل بيه تاني يوم عشان يتفقوا على طريقة تسليم الكميات الكبيرة. فبينهي ليفون المكالمة وبيرمي المخدرات كلها في النهر. وبالليل فايبر وارت بيسلموا جيني للزبون اللي اشتراها وبيكون اسمه جريت، ولما بيسألوه اشمعنى البنت دي بالذات اللي هو عايزها بيقول لهم ان هو لما شاف صورتها فكرته بلوحة فنية هو بيحبها، وبيديه شنطة مليانة فلوس وده، وبيسيبهم جاريت وبيدخل يفتح الشنطة اللي فيها جين، ولكن جيني بتعوره في وشه اول ما بيقرب منها. فبيخرج جاريت لفايبر وارتي وبيزعق لهم وبيطلب منهم ياخدوها من بيته ويموتوها. وفي الوقت ده بيكون ليفون في شقة بسيطة في مكان بعيد ويعلق الصور والمعلومات اللي جمعها على الجدار. ووقتها بتجيله مكالمة من دوتش وبيعرف الميعاد والمكان اللي هيقابل فيه رئيسه عشان يستلم كمية المخدرات اللي هو طلب. وتاني يوم بيروح ليفون المكان اللي بيكون عبارة عن مطعم فخم جدا، وبيلاحظ ليفون وقتها إن المكان كله مليان برجالة ومعاهم سلاح. وبعدها بيتفتش قبل ما بيقابل زعيم العصابة، وساعتها بيتفاجئ لما بيعرف إن الزعيم يبقى ديم اللي هو بيدور عليه. وقبل أي كلام بينهم بيطلع ليفون فلوس الممنوعات وبيسلمها لدوتش، فبيطلب ديمي من ليفون إن هو يوريله بطاقة هويته. فبيديله ليفون بطاقة هوية مزيف من اللي كان بيستخدمها أيام ما كان شغال في الجيش، وبياخدها واحد من رجال الدم عشان يكشف عليه، ولكن البطاقة بتكون مزورة باحترافية شديد. وبيقول لديم إن هي سليم. وهنا ديم بيسلم على ليفون وبيديله شنطة المخدرات، وبيقول له إن هو مبسوط لأن هيكون في شغل كتير بينه. وبعدها ليفون بيروح يرمي المخدرات في الحمام وبيتخلص منها برضه، وبيرجع شقته وبيفضل يتفرج على صور جيني وأصحابها لما كانوا في الحان. وقتها بيشوف فايبر في الصور وبيكون بيبص على جيني ومركز معاها جدا، فبيفتح تليفون ديفيد وبيعرف ان ديفيد كان بيتواصل مع فايبر، ده معناه ان فايبر هو اللي خطف جيني. وبيعرف ليفون ان فايبر بيسهر في الحانة اللي فيها عصابة دوتش، فبيروح ليفون على الحانة وبيقعد في عربيته عشان يراقب المكان لحد ما يظهر فايبر. لكن ارتي بتكتشف وجوده من خلال كاميرات المراقبة، وبنعرف ان ارتي عندها خبر ان دان وفانكو بيدوروا على ليفون، فبتتصل بيهم وبتقول لهم ان ليفون واقف قدام الحانة بعربيته. فبيوصلوا للمكان بسرعة، واول ما بيشوفهم ليفون بينزل من العربية وبيسرق موتوسيكل من قدام الحانة وبيهرب بيه، ولكن دان وفانكو بيركبوا عربيتهم وبيطاردوه وبيفضلوا يضربوا عليه نار، لكن ليفون بيعرف يهرب منه لحد ما فجأة بيخبط في عربية شرطة وبيقع على الأرض. وساعتها بينصدم ليفون لما بيلاقي شرطة بيسلموه لدان وفانكو وبياخدوا منهم فلوس وبيربطوه بياخدوه معاهم في عربيته، وبيعرفوه إن فولو اللي هو قتله ده يبقى عمهم. فبيسخر منهم ليفون ومن طريقة لبسهم،
فبيتعصبوا من كلامه وبيهجموا عليه عشان يضربوه، لكن ليفون بيضربهم بقوة شديد. بيحاول دان ان هو يضرب ليفون بالنار، فبيمسك ليفون ايده وبيبعدها عنه، وبتيجي الطلقة في سواق العربية وتفجر له دماغه، وساعتها العربية بتتقلب بيهم كلهم. ولكن بيقدر ليفون ان هو يقتل دان وفانك، وبعدها بيحرر نفسه وبينزل من العربية وبيزقها في النار. ولما بيكتشف سايمون ان اولاده ماتوا وبيحزن، بيؤمر بعمل اجتماع مع باقي زعماء المافيا. وفي الوقت ده فايبر وارت بيكونوا مع ديمي، واللي بيكون متضايق بسبب ان جينا عورت الجريت في وشه. فبيقول له فايبر ان الغلطه دي مش هتتكرر تاني. بيقول له ان هو ياخدها هو وارت وهيخلصوا عليه، وبعدها هيدوروا على بنت غيرها ويسلموها لالجريت. وبنرجع لسايمون اللي بيكون في اجتماع مع زعماء المافيا وبيعرفهم باللي حصل. وبيقرر واحد منهم ان هو يبعت 2 معاه من افضل مقاتليه، واللي هم نيستور وسيفي، وبيعرفوه ان دول هيخلصوا على الشخص اللي قتل اخوه اولاد. فبياخدهم سايمون وبيروح لديمي لانه اكيد هيكون عارف مكان ليف، خصوصا وان هو كان واقف قدام الحالة بتاعته. ووقتها بنعرف ان ديمي يبقى ابن فولو اللي ليفون رماه في حمام السباحة. وبيظهر ان ديمي على خلاف مستمر بينه وبين ابوه لانه بيفرح بخبر موت. ولكن لما ديمي بيعرف ان ليفون قتل داني وفانكو ولاد عمه بينصدم، وبيقول لسايمون ان ليفون عرفه بنفسه على ان هو تاجر مخدرات، وبيوري له صورة بطاقة هويته اللي هو اتأكد منها يوم ما قبل. فبيرد عليه سايمون بيقول له إن ليفون كان بيلاحقه هو، وبسبب أخوه أولاده الاتنين مات، وبيسيبه وبيمشي. وبعدها نستر وسيفا بيقدروا يوصلوا لكل المعلومات إلا على ليفون. وتاني يوم بيروحوا على بيت جوردن اللي هو يكون أبو مراته. وفي الوقت ده ليفون بيكون راكب عربيته وبتجيله مكالمة من المدرسة، ويعرف منها إن جوردن ما راحش ياخد ماري زي كل يوم. فبيروح ليفون على مدرسة بنته بسرعة وبياخدها يوديها البيت جدها. وفي الطريق ماري بتكون مستغربة إن جدها ما جاش ياخدها، فبيقلق ليفون وبيحس إن في حاجة غلط بتحصل. لما بيوصل بيت جوردن بيلاقي البيت كله بيتحرق، فبينزل من العربية وبيدخل البيت وبيلاقي قدام جوردن متكتف وواقع على الأرض. فبيشيله وبيخرج بيه من البيت بسرعة. وبعدها جوردن بيبلغ ليفون اللي عمل فيه كده هم المافيا الروسية، وبيفضل يلومه لأن اللي حصل ده بسببه هو. ولكن ماري بترد على جدها وبتقوله إن ليفون أنقذه من الموت. فبيحس جوردن بغلطته وبيعتذر لليفون. وبعدها بيركب ليفون عربية مع بنته وبيروح عند جون صاحبه. وساعتها ليفون بيحكي لجون عن كل اللي حصل، بيقوله إن هو خلاص وصل لديم. بيعرفوا إن ديم بيشتغل في الإتجار بالبشر، وأكيد هو عارف مكان جين. فبياخدوا جون المخزن الأسلحة وبيطلب منه يختار الأسلحة والمعدات اللي هو محتاجها في المهمة. وبعدها بيطلع ليفون يودع ماري وجون وبيطلب منه يخلي باله على بنته. وبالليل بنلاقي فايبر وارت واخدين جين المكان بعيد عشان يقتلوه، ولكن جين بتضرب فيهم برجليها لحد ما بيخبطوا في شجرة بالعربية، وبتقدر ان هي تحرر نفسها وبتهرب منه. وبتفضل جيني تجري لحد ما بتلاقي عربية شرطة قدامها، ولكن للأسف بيكونوا دول نفس رجال الشرطة الفاسدين اللي بيشتغلوا لحساب عصابة ديمي. فبياخدوها رجال الشرطة وبيسلموها لفايبر وارت، واللي بيكونوا خلاص على وشك ان هم يخلصوا عليه. ولكن بتجيلهم مكالمة من جاريت ويقول لهم ان هو غير رأيه وعايزهم يرجعوا له جيني. وفي نفس الوقت بيوصل ليفون للحانة اللي فيها ديمي وبيسمعه هو بيتخانق مع واحدة قاعدة معاه. فبيتحرك ليفون بهدوء وبيقتل رجال ديمي لحد ما بيخلص عليهم كلهم. وبعدها ديمي بيمسك البنت اللي معاه وبيهدده ان هو يقتلها، ولكن ليفون بيتجاهل كلامه وبيضربه طلقة في ايده اللي ماسك بيها المسدس وبيصيبه إصابة جامدة. وبيطلب ليفون من البنت دي إن هي تاخد الفلوس وتمشي. وبيقعد بعدها ليفون مع ديمي وبيوريله صورة جيني وبيسأله عنها. فبيقوله إن هو ميعرفهاش، ولكن يعرف المكان اللي بيسهر فيه الزباين اللي بيشتروا منه البنات اللي هو بيخطفها. ويقوله إن هو عبارة عن نادي سري للقمار وبيجتمع فيه رجال أعمال من كل العالم. فبياخدوا ليفون في عربيته عشان يوريله طريق النادي. وبينزل ليفون من العربية وبياخد ديمي معاه ويوقفوا قدامه وبيسأله هو إزاي بيتاجر في البنات وكأنهم سلعة. فبيقول له ديمي اللي يهمه هو الفلوس وبس. فبيضربوا ليفون بالنار وبيخلص عليه. وبعدها بياخد شنطته عشان يقتحم المكان اللي فيه جيني. وفي نفس الوقت ده بتيجي مكالمة لدوتش وبيعرف باللي عمله ليف. بيعرف كمان إن هو أخد ديمي وراحوا على نادي القمار. فبيجمع دوتش كل رجالته عشان يروحوا يخلصوا على ليف. وفي النادي بتروح أرت الجريت وبتاخده معاها على الغرفة اللي حابسين فيها جيني. وساعتها بتكون جيني مربوطة من إيديها ويقرب منها جاريت عشان يعذبها، وده كعقاب ليها عشان هي عورته في وشه. ولكن فجأة بيسمعوا صوت تفجير قنبلة في المكان، وبيكون ليفون هو اللي فجر القنبلة وبيقتحم النادي وبيخلص على أي حد من رجال الدم بيلاقيه في سكته. وفي اللحظة دي الناس كلها بتترعب وبيخرجوا من المكان بسرعة. وده في نفس الوقت اللي بيوصل فيه دوتش ورجالته وبيدخلوا النادي. لكن ليفون بيتحرك بسرعة وبمهارة عالية وبيقدر إن هو يخلص على كل رجال دوتش في ثواني. وبعدها بيشتبك مع دوتش في قتال عنيف وبيكون دوتش قوي جدا وبيفضل يضرب ليفون، ولكن ليفون بيقدر يسيطر عليه وبيقتله. وبعدها بيتحرك من المكان عشان يلاقي جيني. وقتها بيسمع صوتها وهي بتصرخ من جوه الغرفة فبيروح لها بسرعة. وأول ما بيشوف جاريت قدامه
بيضربه بطلقة واحدة وبيخلص عليه، وبعدها بيمسك فايبر ويفضل يضربه لحد ما بيموته في ايده. اما جيني بتمسك ارت برجليها وبتقنعه لحد ما بتموت. وفي الوقت ده بيكون نستر وسيفي وصلوا للمكان وبيكونوا رجالة الشرطة الفاسدين وراه. واول ما سيفي بيشوفهم بيفتح عليهم النار من غير تفكير وبيفجر العربية بيهم. وجوه النادي بيحرر ليفون جيني من قيودها وبياخدها معاه عشان يخرجوا من النادي، ولكن بيتفاجئوا ان النستر والسيفي بيفتحوا عليهم النار فبيستخبوا. وبيستخدم ليفون الكاميرا اللي ببندقيته وبيصوب على سيفي وبيضربه بطلقة وبيموته. وبيمسك قنبلة بعدها وبيرميها على نسر بيفجره وبيخلص منه. وبعدها بيخرج مع جين من النادي بياخدها وراه على الموتوسيكل وبيمشي. ولكن وقتها سايمون بيشوفهم وبيتصل بزعيم المافيا وبيعرفه باللي حصل. فبيرد عليه وبيقوله إن كده مهمتهم انتهت وملهمش علاقة بالبنت ولا بالراجل اللي معاه. فبيقوله سايمون إن هو لازم ينتقم لموت أخوه وأولاده. وبيعرفوا زعيم المافيا إن هما ملهمش علاقة بانتقام الشخص ويفكروا إن مصلحة المافيا هي الأهم. وبيطلب منه ينسى الموضوع وإلا يخلص عليه. فبيضطر سايمون يسكت وبينهي المكالمة وبيصرخ بصوت عالي من شدة غضب. وتاني يوم بيوصل ليفون لبيت أهل جيني كلهم بيتفاجئوا بيها وبيقوموا يحضنوها وبيشكروا ليفون على اللي هو عمله. وبعدها بيرجع ليفون لبنته وبيسلم على صاحبه جين ومراته وبيقعدوا ياكلوا سوا هم في قمة السعادة. وبيخلص الفيلم هنا. لو عجبكم الفيلم ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة عشان نفضل مكملين مع بعض، واشوفكم في ملخص جديد. سلام.